السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم إلى هذا الاستعراض لما جاء بتحديث ال iPlay اليوم. طبعا لمن لا يعرف ال iPlay، هنالك استعراض كامل عن البرنامج، وهو برنامج لتنزيل المقاطع الصوتية ومقاطع الفيديو من اليوتيوب، وكذلك تنزيل مقاطع صوتية من SoundCloud. اليوم اجى للبرنامج تحديث، خلينا نشوف شنو الجديد اللي صار. الشاشة الرئيسية. Drive. الرسالة. iPlay. طبعا الشرح موجود على قناتنا ايضا، بامكانكم الرجوع له، شرح كامل. الان راح نستعرض الميزات الجديدة فقط، ونخلي لكم رابط البرنامج بال description ايضا. لا تنسونا من الاشتراك بالقناة واعطاء لايكات للفيديوهات اللي تعجبكم حتى تصل الى ابعد مكفوف موجود في الكرة الأرضية. طبعا راح ندخل، أول ما دخلنا على ال iPlay. تقييم كلمات تقييم 5 9 5 8 5 70%، 5 60%، 0. New menu. زر. new menu مفتوحة، خلي ايدنا، يعني القائمة هاي ما تحتاج تضغط عليها، هي مفتوحة، بس خلي ايدك بنص الشاشة. ملفاتيا. هاي ملفاتي. Vimeo. Dailymotion. البحث. iVideo. البحث في اليوم 3، البحث في اليوتيوب. هذا اللي يهمنا. 0 4 9 و3. New menu. طبعا اول ما تدخل راح يطلع لك المقترحة باليوتيوب، يعني شنو هو الشائع بالعراق باعتبارك انت بالعراق، راح يطلعه على الصفحة الرئيسية. احنا ما علينا بالمقترحة. حقل البحث. BTN right. حقل البحث. هذا حقل البحث، راح نكتب حقل البحث. مسح، ميم ميم ألف مقص واو واو صاد صاد مسح صاد ياء سين سين باء ياء ياء قاف قاف تاء مربوطة. بحث بحث 0 35. Breastfeeding giggles. The vibes. New menu. حقل BTN. 0 0 3 46. Mosi. 9. Ahazina. موسيقى حزينة لكل من خانها حبيبه. MCDW. راح واحد. نضغط. الإجراءات المتوفرة. راح نضغط عليها ضغطة مطولة وشوف شنو ضغطة عادية ونشوف شنو اللي يطلع. تم Mosi. 9. Ahazina. موسيقى حزينة لكل من خانها حبيبه. هذا اسم الفيديو. تشغيل تلقائي زر. عندنا تشغيل تلقائي وعندنا اختيار وتشغيل زر. اختيار وتشغيل، يعني ما عاد مثل الأول لازم نخلي 4 أصابع ومقاطع الفيديو كلهن طالعات قبالنا وتلاص الأمور علينا. هنا اختيار وتشغيل يعني اختيار الصيغة اللي تريد تشغلها أنت. تحميل تلقائي زر. وهنا تحميل تلقائي يعني كما موجودة باليوتيوب. شوف شنو هي، وهي أكثر الصيغ الافتراضي تجي 320. اختيار وتحميل زر. اختيار وتحميل إذا تريد أقل جودة أو أعلى، بس أنا ما أحبذ، نقول اختيار أقل جودة، لأن راح يصير إذا الموسيقى ستيريو راح يصير mono إذا اختاريت 240. فيسبوك. زر. تويتر. زر. و تحميل كما. MP. 3. تحميل زر. كما MP3. طبعا راح يحمل لك اياها ك MP3. واتساب. زر. الغاء. واتساب. واتساب. تحميل كما. MP. 3. نعطي زر. تحميل كما MP3. تحميل كما. MP. 3. انتظر. New menu. زر. حلو، قال لك انتظر. حقل البحث. New menu. زين، بين ما تحمل خلينا نشوف شنو الجديد. حقل البحث. New menu. زر. نفتح المنيو. New menu. Vimeo. البحث. ملفاتي. Player. ملفاتي. ندخل على ملفاتي. اسمي مبارك. أشرطة الفيديو. New menu. أشرطة الفيديو. نبدأ من Converted. الأول. Mosi. New menu. أشرطة الفيديو. تعديل. زر. أشرطة الفيديو. عنوان. تعديل. BTN right menu. تم الاختيار. Scope. Scope. حقل Ico BT document. تم الاختيار. All. زر. 1 حلو. من 3. عندنا 3 شغلات جدد حطيناهن. أول شيء الأول يعني الكل، هذا اللي تريد تعرضه. هاي ملفاتي بيها الفيديو والصوت، ماكو بعد ملفات الصوت وملفات الفيديو، لا لا لا، صارت سوا. بس ايش خلوا لك؟ خلوا لك 3. تم الاختيار اول، اذا تخليها على اول كلهن يطلعن، واذا تخلي فيديو. زر. فيديو. 2 من 3. يطلع لك بس الفيديوهات، واذا ميوزك. زر. ميوزك 3 من 3. يطلع لك بس المقاطع الصوتية. فخلي انا. فيديو. Video. زر 2، تم الاختيار. Video. 2 من 3. راح اشوف كم فيديو انا منزل. Music. زر 3، كلنا العراق بتفاعل. New settings. 2. خلاص، بس فيديو واحد. خل نعطيه music، خل نشوف الفيديو هذا اللي اسمه كلنا العراق يروح لو لا. كلنا Music. زر 3 من 3، تم الاختيار. Music. Video. تم الاختيار. Music. نمشي. زر 3. Ismail Mubarak. Habibi. New settings. 2، أماندا سافر. New settings. Mosi. 9. New settings. خلاص، راح الفيديو. اذا عندي ثلاثة منزلهن اصوات. خلي نشوف هاي الموسيقى وصلت له بعد هي. Mosi. 9. الحزنة. موسيقى حزينة لكل من خانها حبيبه، 0 3 45 3.42. MV. حلو، متحملة وخالصة. طبعا بالاضافات الجديدة يقول سهولة في الاستخدام وتقليل الضغط على الشبكة. كذلك اندعمت عندنا، خلينا نسوي الكل. New settings. أمام. New settings. Ismail Mubarak. تم الاختيار. Music. زر. Video. زر. All. Video. All. زر 1 من 3، تم الاختيار. نشوف All. Video. فيديو يطلع. Music. كلنا العراق، أماندا. New settings. Mosi. New settings. Mosi. New settings. أماندا سافر. New setting. Ismail Mubarak. New settings. كلنا العراق. حلو. Music. Video. زر 2 من 3. طبعا انضافت لنا شغله جديده وحلوه كلنا احنا نحبها. تم الاختيار. All. زر اللي 1 من هي Video. Music. زر 3، تم الاختيار. Ismail Mubarak. New settings. New setting. Mosi. 9. الحزنة. Menu. زر. طبعا راح تشتغل الموسيقى اللي هي ميزه الايقاف باصبعين. حلو، والعمل بالخلفيه كذلك. Drive. صفحة 4، ترجمة أرساء. iPlay. طبعا انا من قد ما مفضل التطبيق هذا بال dock، رغم انه انا امتلك ال jailbreak واداه Cercube. هذا كل ما جاء في التحديث لهذا اليوم. تحياتي لكم والتقيكم في كل حصري وجديد. الكفيف التقني 38. العراقي Audio حسين العراقي يحييكم. Audio. تم الاختيار.